Hello, this is Microphone Media. Please like, subscribe, and share. Thank you. سلام تعين هابلي دهان لوعلكم دهان دهاديركم أملا علم ذلهم سمعتنا سلام مع أخاتكم إخوان زي مايكروفون ميدياين مايكروفون ميديا هدش سخونكم كعامنكم على هنا مساخم النوالنا ناي كل شعب مستي ناي زويت سبن أكال كوينكم كتكسلوا سبسكرايب زي قوركم سبسكرايب قوروا لايكن شيرن غيركم كتجمروا ون بخبرنا عدمكم لايك غيركم جمروا سمعتين إحنا من مكالي نحطكم كم زي اللي تفلتيهم تلايك جن ولو حزبنا خصم علوه قداس زغون أوانينا زي قبلنا باركس حسر زولو وانا وزغونو زم عبيت اللون عنو لهم زي هم تريوهم زلهم عبي أحمد حدش مجلسين نتعدسه نايتعدسه ورد سلطان زملكت حدش مجلسين ملسن هيولو تعيز بالزل عبي أحمد خالي تديف حيال كنت عتل عيل اللي سمعته بزل على قناة تسراويت إنان بالزلنا عزز تسراويت لا على زلو ياو متتقطعون زملك منم زتراتر مميكونن جن بتحدث ورده حيال زخنه كلهم تمنا أسي كل نجار رحريهم هزبنا إلهم بمثالين عين جزاني لهم عبر هذا حاضر زلو جامم كم تناي قدم خم تناي 10 شعات عامت كالسي جامم تقديدو توتات سفيل لهم زنبرنا إلهم 3-4 عامت أريو خرتت زولو زلون هزوان كله حيال تقطع يعملوا بزعبوا هنون كنا نقرأكم هنا تيوتعوا ومزنيها خالي تحدث ورده حدش تي زربات تزاري ولا سمعته تحدث ورده بزعبا مجلسها في تواهيلو انتهي كم زبالة نواخاتهم كنا بسينا خالي اون زوسونا والسانة اللعبي والسانة إلا من اللون نسوون نواخاتهم كنا بلوئنا خالي بمشتر بس عبي أحمد زراخة والله سمعته أززت سراويتم يهون لو من نوصهم بزحت يوم جن لو من نوصهم يتوصلنا له نغسلنا جن كنوصهم هنا نغسلنا كلهم كنوصهم هنا سمعته أززت سراويت راح يكون سب سلطان أززت سراويت بزحت يلون كي تدنا قصو أيهم جن سب سلطان إنه يودب واحد أبلاد سخنو بمشتر مسعبي أحمد زرخه وخمزة له تفليت له نسوا تمون إن من مقانم نسمعوا من نتعصم لما عند خنتعصمينا بزغص الكعامة نتختتلنا كلهم كاب حقن العلمان نميلن ما نم حدا انت وز أخاب حدا ودب ويكاب حدا درجت زفرس نقر يلن سلازي أنا خمزي أنا زي سلطان زي نهني أنا دا آخا ميجير خنك أقل من لزبها النقر يلن سوري حقوني الكشع هذه جن ميدياتاتي نحنا نسلطان يكوننا نسرح لنا نحنا نجنزب يكوننا نسرح لنا نحنا تنخلا أنا قال علنا مغنياتهم ميديا خنديز أكل حيل خمسة لوس لأن فلتيه عاوز إننا يسلطنا علم أو أمريكا أم يكون أو أوروبا هذا نبر هزبنا ناي ميديا حيل فلتيه سب سلطان زتمرسوا كل هفت زلوهم ويوم زحزو هي ميديا خيزارب لهم ميديا بحماق يزقبلهم ميديا بحماق اندحر زقيبو خندي زاكل كطفوهم كسبروم كم زخيل تو زطفو زلو سحتات اندحر خغالصم خم زخيل اندحر نسو تغاليص خعامه ابي كوصخ خوردو خم زخيلو سلازي فلطو ليتن قطرن تطنقيقوم يمسرو سلازي ميديا سالساي منغست يزبحال نزيو بفلاي كعامه ገንዘብ زي يقبل نገንዘብ يلو زي يسرح انتخون انتلو ንምንታይ ገንዘብ እንድሕር ተኸፊሉ እኳ ገንዘብ ተቐበል ተኾይንካ እቶም ዝኸፍሉ እኳ እዮም ዝእዝዙኻ ትዛረባ ተመልካ ከም ትዛረባ መዓዝ ከም ትዛረባ ኩለን ጽሒፎም ተንቲኖም ዝነግሩኻ ተላኣኻ ኢኻ ግን ታትኽእለ ሓቅነት ኣረጋጊፅካ ተቐረብ እንተኾይንካ ግን ንኣኻ ኩሉ ሻዕ ዓብዪ ለውጢ ስለ እተምፅእ ትፍርሓ ኢኻ ንዙ እውን እዩ ካብ ግንባርም እናደወልና ካብ عدو شتم كاوسام انترفيو ناغبرنا تيزمنا انتاي كم زبل زلو انتاي بصحيحكم زلو نقربو نتخاتلو نحنا حنتن نحتكم سبهز نمن تخسمعوا لايك ورو ينبر كالي حجزنا كورلنا نبل نغير يلن حزبنا بزل على شجر يزنيو كوانا زغدده بزح ينيو نحنا يمسغنو ابز سلطن عالمنا زننا ازي نقولكم باركس نفتو زرزرون حلف حاويرنا نسمع اي سمعته
ዓብዪ ኣሕመድ እንታይ የውፅኡ ዝኒሆ ሓድሽ መግለፂ ንታደሰ ወረደ ወይ ከዓ ብዛዕባ ታደሰ ወረደ ኢልናኩም ዝንና ዓብዪ ኣሕመድ እታ ዘውፅኣ እታ ዝጠቐሳ ሕጊ ኣንቀፅን ገለም ትኹን ክንደይ ዝኣክል ዝወረደት ቮይድ ዝኾነ ኣሜንድ ዝተገብረ ዝተሰረዘ ሕጊ ምዃኑ ዘይሰርሕ ሕጊ ገይሩ ምሻሙ ምስ ተቓልዐ እንታይ ለውፅኡ ኣሎ ህዝቢ ትማሊ ምሸት ትማሊ እንታይ ለውፅኡ ብብልየነስ እዩ ብታቓል ውሃቢት ገይሩ እቱ ህዝቢ ጠቒስናዮ ዝነና ኣንቀፅን ሕግን ጌጋና ኢና እዩ ትንፅሕፍ እንተለና ተጋጊዳ ኢና ግን ኣስተኻኺልና ክንወፅኦ ኢና ተሸይሙሉ ዝኒሆ ታደሰ ወረደ ግን ብቱ ቅድሚ ህዝቢ ተሸይሙላ ዝነበረት ሕጊ መሰረት እዩ ዝብል ኣደበስቢ ይሰምዎ ኣሎ ምክንያቱም ክንደይ ዝኣክል ውርደት ከም ምዃኑ ንዓብዪ ታደሰ ወረደ ጥራሕ ከዋርዱ ኢሎም እዮም ሓሲቦምዎ ንሳቶም እውን ግን ክንደይ ዝኣክል ተዋሪዶም ከም ዘለው መንግስቲ ተባሂሎም ዓዲ ንመርሕ ኢና 130 ሚልዮን ህዝቢ ነተሓዳድር ኢና እናበሉና ተዛረቡ ብዘየለ ብዝተሰረዘ ሕጊ አንቀፅን ጠቒሶም ብዙም ጌርና ሸምና ኢና ዝብል ውርደት ከም ምዃኑ ኣብዚ ናይ ዲፕሎማቲክ ማሕበረሰብም ይኹን ኣብ ናይ ዓለም ለኸ ማሕበረሰብም ይኹን ሓገዝ ወሃብትም ይኹን እንታይ ኢኹም ትገብሩ ኣለኹም ዝሕግዝ ኢዳ ተሰሪዙ እንድዩ ከመይ ጌርኩም ኢኹም ብዙይ ትሸምዎ ስለ ዝብልዎም ዘለው ወዲያው መግለፂ ኣውፅኦም ኣለው እዚ መግለፂ ከዓ ክነስተኻኽሎ ኢና ግን እቲ ስልጣን እውን ክቕፅል ኢና ንደሊ እዮም ዝብሉ ዘለው ኢሉ እዩ ኣውፅኡ ዘሎ ዓብዪ ኣሕመድ ሰማዕተይ ስለዚ ናይ ዓብዪ ኣሕመድ ያው ናይ ጭንቂ እዩ ንተህዝ እውን እንትኾነት ንሰሙንም ትኹን ንክልተ ሰሙንም ትኹን ከምዚ እናተኸራኸርና እናተጨቃጨቕና እንተተቐመጥናሉ ንኡ ደስቱ እዩ መዓልቲ እዩ ዝቆፅር ዘሎ ንምንታይ እታ ምርጫ ክትበፅሐሉ ምርጫ እንድሕር ተመሪፅ ብናይ ሓሰት ምርጫ ከዓመ ኣሸኒፈ ኢሉ ናብ ስልጣን ዝወፀሉ ይፅበ ዘሎ ዓብዪ ኣሕመድ እዚ እናበልኩ ናብቲ ናይ ቲዲኤፍ ክወስደኩም እዩ ሰማዕተይ ናይ ቲዲኤፍ ሰራዊት እቶም ተራ ሰራዊት ኢና ንብለኩም ዘለና ተምሃሩ ሰልጠኑ ምእንቲ ዓዶም ኢሎም ምእንቲ ህዝቦም ኢሎም ኩሉ ነገር ሓዲጎም ዝቃለሱ ኣብ በረኻ ኣብ ቁርን ኣብ ፀሓይን ኣብ ሃሩርን ላዕልን ታሕትን ዝብሉ ዘለው እሞ ከዓመ ስድሮኦም ተበቲኖም ገሊኡ ስድሮኦም ኣብ ሱዳን ገሊኡ ኣብ ሽረ ገሊኡ ኣብ ዓዲግራት ኣፍቲኑ ተበቲኑ ንምእንቲ ህዝቢ ኢሎም ዝቃለሱ ዘለው ሓያል ዝኾነ ቁጥዐ ተላዒሉ ኣሎ ብታደሰ ወረደ ሓያል ብምስለኒ ከይግዛእ እዩ እኮ ዝኩለይ መስዋዕቲ ዝኸፈልዎ ብፆትና ይብል ኣሎ እቶም መናእሰይ ብፆትና ኣብ ዝሓለፈ ወግእ ናይ ህዚ ኣብ ሓራ ክልልም ይኹን ኣብ ዓፋር ክልልም ይኹን ኣብ ትግራይም ይኹን ቀቢርና እዮም ዝመፃና እኮ ብምስለኒ ክንግዛእ ኣይኮነን ዓብዪ ኣሕመድ ሸይሙ ሰደልና ብህዝቢ ዘይተመረፀ መንግስቲ ገይራይ ተተሓዳድርን ህዝብና ብዙሕ መስዋዕት ተኸፊልዎ እዩ ብዙሕ መናእሰይ ተኸፊልዎ እዩ ኢሎም ንኡ ክከላኸሉ ከዓመ ነቲ ሕጊ ንኸኽብሩ ክንደይ መስዋዕቲ ከም ዝኸፈሉ ህዝቢ ተርእይዎም እዚ ነገር እዚ እንድሕር ዘይስተኻኸል ኮይኑ ብስሩ ንስኻትኩም ኩልኹም ወንድቶም መራሕቶም ማለት እዩ ነቶም ኣዘዝቶም ኩልኹም ንስኻትኩም ፅባሕ ንጎኹም ዘይትገብሩና ትኽእሉ ኢኹም ንምንታይ ከኢኹም ዘይትእዝዙና ንምንታይ ከኢኹም ዘይትሰዱና ህዝብና ዘይንምልሶኸ ንምንታይ እዩ ኩሉ ነገር ደይንሄናን ኩሉ ነገር ብኩሉ ነገር ተዳሊና ደይነናን ንጌታቸው ማለት ንጌታቸው ረዳ ንፃርቃን ጥራሕ ብልየም እናገበርካ እዚ የጥፊኦም ናሃቶም ጎደሉ እዩ እናባልካ ዝነበረሉ ግዜ ጠጠው ክብል ኣለዎ ናብ መረቦት ህዝቢ ክንመልስ ኣለና ከምዚ ዝመሰለ ውርደት ተርእዮ ይፈልጥን ናይና መራሒ ተባሂሉ ናይ ሰራዊት ትግራይ ናይ ቲዲኤፍ ዋና ኣዛዚ ተባሂሉ ዝሰርሕ ዝነበረ ታደሰ ወረደ ንስልጣን ኢሉ ንኣዲስ ኣበባ ኸይዱ ማንም እንተይፈለጦ ሰራዊት እንተይዘራረበሉ እንተይወሰነሉ እንታይ ክገብር ከም ዘለዎ ዘይተነገሮ ኩሉ ነገር ከዓም ተዓፃፅዩ ንሓደ ዓመት እናሃለወ ዘየለ ሪፖርት ተቕሪቡ መፅኡ ዝኒሆ እዚ ሰብዚ ጭራሽ ዓይኑ ኸይንሪኦ ዓይኑ ንሓመድ ኢሎም ብጣዕሚ ሓያል ዝኾነ ትተራ ወታደር ኢና ንለኩም ዘለና ሰማዕተይ እቶም ኣዘዝቲ ሰራዊት ውሑዳት እዮም እቲ ሰራዊት ግን እምብንተይሉ እቲ ሰራዊት እቲ ብዙሕ እቲ ብዓሰርተታት ሽሓት ወይ ከዓ ብሚእትታት ሽሓት ዝቁፀር ሰራዊት እንድሕር ተቆጢዑ ፅቡቕ ኣይኮነን ሓያል ቁጥዕ ግን ተልዒሉ ኣሎ እዚኣ ከዓ ዓብዪ መን እዩ ታደሰ ወረደ ፈሊጥዋ እዩ ታደሰ ወረደ እዚኣ ስለ ሰምዓ ካብ ውሽጢ ካፍቶም ሰራዊት ካብ ግንባር ዘለዎ መሓውር ገይሩ ስለ ሰምዓ ታ ስልጣን ተረከቡኒ ኣነ ክወርድ እየ ናብ ምባል ከይደ ኣሎ ሓዳሽ ዓብዪ ውሳነ ወሲኑ ዘሎ ስልጣንኩም ተረከቡኒ ክወርድ እየ ዝብል ተዛሪቡ ኣሎ
أفتنا احتمال أخيبا زم كونسل أتأكيبوا من هاللو مهنياتهم كندي زأكل قطع خمزلو تمشمون تبصوتون انت عدتم تلو خمي جرمكم استقبلوا سلت رأي حيال زخنا مدنقاز حيال زخنا لوط وطيلو زحزوز يشبط أسينو قد الناوال أيو تزاري ويلمو زهر بقال طفيو هلم يلو أيو ناتركوني إيلو اللو تحانت جن بيلو وازلو مجلس بأرك ساف تنقلني خفوق مخانو كفوق أكان مخانو هم معسم مخانو بزح زحاب أحد أتكم زلو وزرئيه كانت أيو بأرن مجلس إن حزب خاي غير تحتت مجلس أوصي تويلو مجلس إن حزب تجراي أنا تجاجي يه دسابة خيدين برنن أنا تجاجي يه حزبين تهم بخركو زغل تعاسي وتخلو نجر تقول فوق نهلو خالي يقرأ نحن أجزخونا إني زقط أكو وجنزب عيتوس إني خايل خالك الوزن لو منجستي لما عتب لما عات كوينا أتجراي زبل كيدا سلزر أخو يقرتاي حتت زو ريبورتزي أنا يكون كنا ندهر سخازي الدالي خايو أنا يكون كنا الداليو زو ريبورتزي ونا يفلت النيرة بعلتهم يمرئيهم أنا خمس روحو زارو زلومبر أنا يروحو ونيلكا مجلس أحف مهنياتهم ناتي يكون أنزو ريبورت خمزي له أي أقرب كون سلز بلايو مخم إلكام بأركس تزارم مثال أي زارم نيلو تخف آتو زو يزنيو نمنتاي عبي أحمد كي يخري اللي يفرح الليع تحدث ورد حانتن دليتو عدي سابا خيدو خنبريو تاموغا أي دليان تورنا ندهرتر إلا عمق قطنيا تورنا ندهرتر إلو وقن ندهرتر إلو تنستيان وسكي ونا يرخبنن مشت تشرسنا ولا بعسرت ساعات انت يكونه بعسرت ساعات يكونه تجرايسي كاو كلنا إثيوبيا أكل أبز عالم ونرخبها لخل كتر الناس تخل زوعل جزاوت تيزو النهاية لموه ليتن كتر نسيتيو انت أيه جورن قاتلوا ميبي مست الكل سي نمن يزتقما أو السلط أنا عالم كنديز أكل الكل كم تسأل أي فلتون اليوم دكتورات ولا حنتن إشتي تبتا ولا أنت خونت أو حيوتنا حدا قاعد تمسمبر الكل تغم خمزي بالله أي فلتون اليوم نتعدى صورة دقن ليت مسك أتري عاص يوم جزاوتي شرسنا ولا خمزة حاضر التفلتي زيجن بيت سراويت بفلاي سراويت أي خور سمعتي سراويت هون تيلو نقول نزين نتعدى صورة ده نهاية سلاسة ونس قلبت سراويت وعد سراويت من نجر زي ولي يوم تكنولوجي زي ولو ميديا زي ولو زي تقوى صار بزه زي كل سب أبيدو ميديا إنه هو احلفوا من أنا أنت سيدهم من أبز خدا يوتيوب ميخون تيك توكم سوشيال ميديا زخون سوشيال ميديا أنت سيدهم مينستريم يقدر خون يقولون بس كان دفع عالم تبصها سلزي تعدى صورة هذه يقرتها إلى مجلسي أيوصين تاسلتان جن تركبني سودالو إلو خمزلو تفليت له نايل بديو نمت رسس عيل ديو غيروا نزين نفلت أنا قريلن كون يلون خووني خيل كم غير خرجا قومه تا هزر رسن نهاية تحلف كأود حرقة النوال خلهم دوائيهم سأنهي خيل يزولون خووني خيل تانقولوا يو كفو سبيزي نخفعات ما نما يخولانيو هذا صورة ده زين نورك نفتز غصل كوس لكم سمعتي نفتز غصل توس لكم تلخو بمشتر زراخبو بمشتر زراخبو سبعة النوم مسا أبي أحمد ناخد زراخبو كم زي تراخبو من تراخي من أين يبلو تلقيهم ما يخدو انتهي كم زارو يا ونفلتو نجن متنبر قص أني خوين نحن زاروين خيلن نجن مس أبي أحمد زراخبو ني كافتم زراخبو لما عند النوس عالم قبر واحد إذا هذا اسمه مصور عمد الله تنعس حدا جزء مس أبي أحمد بمشتر تراخوية عالم قبر واحد تراخي ولا يلملو خالي تولدون كنا ليل تولدون تنعس حدا جزء تراخيو بأكل تراخيو مس أبي أحمد تزاتي خمس الله تفليت الله انت بزعبا نبرتو زملكت تولدهم تفلتوا نبرت الله وبشرة هوتيل الله وتفلا لي نجار الله بزعبوهم الزملكات ديو انتس نوص عينا بصدرو نخمس او زي امريكا امنو صدرو اي تولد نا اتم فقد اللي كبل ديو زي نفلتو نجار يلن جن تراخيبو تزاتي خمزلو مس عبي احمد فليتنا لنا زي تراغاغص نجار يزنغركم زلخو تراغاغص خالت انيت تخلي برهان ولد ارغاي نا تولدته تأثير زنبرة ناي إنسان زنبرة مالتيو
زياتمون ببجزيو مس عبي أحمد كم زرحبو ناي سللام ناي كلهم ناي تكنولوجي مسح جزء وزلوا نت جنرال تخلى برهان ولدا رجاي كم بخانم تفلت له ناي علم جورو هاد جن كورتك نوصلكم سمعته علم جورو هاد بصفي هون مسؤول لنا جن علم جورو هاد 4 جزء 5 لو 5 أمانة تفلت لهم زي بجمع يسأل كابي بلك على خعك يكون النزار وكم زلنا 4 جزء 5 جزء لك كاي لتجمعيمو 5 عايشة 5 كاي باللين تنكلتن عاي سويت أيين تنكلت عامة ناتي نيران ياو شيء أيين تحنتجن حاستيو 4 أيين زلواني لو آمين 5 نبرة تفليت له زي كاب كلت 3 سبعة يرجع سمسيلكم زلوا سمعتي كابي 5 هاي 4 حدا بعد زبع على السلطان زي ناي منجست دموز تانية أيو كابي مسيو خلت 3 جزاوت تسي 4 5 جزاوت تسرح له إجزاء يفلتو خالي غراء عب سلطان النهالو كل التمكينات ينزل لي أنيلو هل تمكينة خلرا عيفت خوانيلو خالي غراء سي ناي تمكينة ناي تدرس حاجوس ناي ودب واحد ناي ودب حالا في النهالو تدرس حاجوس زورا زنبرا مكينة خلرا عيفت خوانيلو بدرجة نميت شيء حز أكل كبرى سلزخنا بتعمل خوري تقلمن كمية تشحات يميلو من ذلو قلم تعديقو تقبيعة 5 نبرت قلم المغيار مالتي خندي إذا أكل لاجيري زخنا نايك انطوت نورو ينبرو 5 زلو زم سبات زيم بتعمل زرقيو زي بزعبا علم جورو هاد بسفحو هادق يقول قلت جوزو زي المسحف قال لي لمو أو بزعمي بزرزر وسيل لي لمو ناي سفح زخنا علم جورو هاد بق حدا زو خفاوينت بتاع مزت قعو نتورك بتاع مزت قعو تاناي ودب هو إهادك نا إهادك بيرو حلاف النهالو تنز أبسلت أنزل نبرة نبدي سبعة 5 لا إهادك أو زينة تبصح بن عبي حمد ناب تمنتيلا ناب حمد دبه نختورد زجابرو زلع على إيد زلوا علم جورو هدي يدمو جن لو جن كالت علم ترى حيكونن بزح حتى اللو ناي علمون بتعم بزح لنا فلتو ناي تهدى صورة ده بزح ود كنا مسألكم هنا حد بحد زبط بس كنا دوكومنتوس كنا بق أو أب مقالة أبي كباب 5 لو كل نجار غير نحن مسألكم هنا أبدي سوا زل النبرتهم بقول كل نجار من الله زل النبرت كل الدلينا بفيديو بأوديو خنا مسوينا بس كان سكننا ما سرجع عدم ده زخ دكوينم خيف لالينا أيد اللي نزنا جرزينا لنا إناس قلنا حزنا ينرنا بر كله نوصينا تحمى نجر ولا نوصينا حوز خف جزء أي مسكن زين نوركم بارك سمعتين هذا وزي أهلا خشاع زغط سلك سلام دحانوا على دحان هدرو